Green. معك زبائن ولا؟ في وقتها بس الاستوديو مات فاضي. Thank you.
aos pais? حر فظيع كتير يا باشا على الأنين على الآخر ربنا يخليك ازيك انت على خاطر على خد هنا التمثال والصور ربنا يخليك شرفتنا ربنا يخليك يا رب اشبعته ده الإله إزيس إله إزيس كان بيقول أفضل معي Thank you.
This is what I want. Chaque heure, c'est comme une chapelle. Qu'est-ce qu'ils font? Qu'est-ce qu'ils vont rencontrer? Donc, vous savez.